وكبره تكبيرا وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله عز وجل حق الجهاد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم على محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعبادك الصالحين يا رب العالمين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. فأجعل اللهم بيننا وبينهم بالخيرات فإنك ولي الباقيات الصالحات وأنت على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذا المسجى قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل بك وأنت خير منزول به افتقر إلى رحمتك عن رحمة من سواه. اللهم إنا لا نعلم من ظاهره إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم إن كان محسنا فزد اللهم في إحسانه وضاعف له وإن كان مسيئا فتجاوز إن كان مسيئا فتجاوز اللهم عنا وعنه واحشرنا وإياه في زمرة محمد وآله الطاهرين. اللهم إنه قد مضى إليك مظلوما شهيدا فانتقم لنا ممن ظلمه وظلمنا واخلف على عقبه في الغابرين وعندك نستخلفه وأنت أرحم الراحمين.